تخيل تدخل جمعية تشتري زيوت حق سيارتك، بطاريات، sound system اذا تحتاج. محل ماتشه تو نازل معاش. الاغرب التواير، تقدر تشتري تواير، تنقي التواير اللي تبيها، تروح البيت. عاد اللي بيشتري تواير من هنا اكيد عنده جهاز بالبيت يركب التاير. كل شيء تحتاجه موجود بالجمعية، تخيلوا. تبي الصدمة بعد؟ حتى فلاتر K&N. والله رحت الجمعية، شريت ماتشله، شريت لي فلتر حق سيارتي. شوف، Mopar، AC Delco، كله موجود بالجمعية. شوف اللي يعجبك. هذا Lexus، تويوتا، يعني امورك طيبة. نسيت تشتري car seat، نفس الشيء بالجمعية تحصل car seat. غير الالعاب، غير الدنيا. هذه Walmart طبعا، يعني انواع واشكال، يعني مو اشياء تمشي حالك. يعني والله مصدوم حدي من الجمعية هذه. سوبر ماركت، super super، يعني هذه صدق يعني ماشي عليها سوبر ماركت.